والى الحفلات الجميلة. وهذا مدخل الاولى ما شاء الله، فيه اليوم شباب فوق، شوف الحفلات. يلا بالتيسير. ولا اقول لكم كم واحد طلبني انه انا اصور داخلي. ابو كراش كيف الحال؟ طيبين؟ طيب حنصور كذا بس مقطع واحد داخلي دقيقة. يلا خلاص نصور؟ ايه مرحبا. طيب هاي طلعت الأولى بدون دبل. خالق ابو يوسف. ما زلنا في المرحلة الأولى. طبعا أنا أعتذر منكم إذا كان في صوت هواء، الهواء قوي جدا. شو أبو يوسف يتحارش. أيوة إيش الهرجة هنا؟ تمام فكهم الله. تقدم معتز. اليوم غيرنا المكان. ما شاء الله يا معتز، ما شاء الله يا معتز. كفو يا الباترول. طبعا احنا دائما نجلس هناك فوق عند الشباب. قلنا اليوم نغير المكان، نجيب صورة ثانية. ايوه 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 حلو. انتبه انتبه يرحم والديك، انتبه. يا راعي الكراسي. تقدم ابو يوسف. طيب ابو يوسف، ولد ابو يوسف شكله طاح. ابو يوسف طاح يا سلام، لانه ما عنده دبل. والله يا ابو يوسف الله يعينك عاد. ايوه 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 ابو يوسف ما عنده دبل طبعا، ولو شافوه حقون ياسين حيستلموه. يا الله على الشاص والسيارة، كان حيصير التصاق. كوا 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 والله كوا. يا شو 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 هذول مجرمين والله، كوا مسكين مو قادر يطلع. يا الله، ومعتز هناك ينوفر. يا لطيف. لا يبغالنا نروح هناك دقيقة. تصوير داخلي حسب طلبكم يا ولد، الباب انفك. تصوير داخلي لدفن الشيخ ابو يوسف. يا الحبيب ارجع. معتز يروح، معتز. معتز طاح. لا تسحب يا، لا تسحب. بسرعة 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 افصل. اكوي يا ولد. انتبه انتبه. انجدوه العيال. انجدوه. ولا كان زمان من حقه يحقد يا اخي، من حقه يا اخي، كان ورطان وجاله واحد يفزع له وانت عاد. ايوه يا معتز طليس والله طليس. ها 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 ولد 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 ولد. ابدأوا يا عيال، بسم الله بسم الله، يلا اطلع بسرعة لا تاكلها. اجل نشكرك نشكرك، يعني انا اشكرك شكر كبير جدا. معتز ارجع ارجع ارجع. اكويم الاثنين، اكويم الاثنين. بس بس يا طليس النعشة. ليه يا راعي الفورشنر؟ ليه؟ ليه يا راعي الفورشنر؟ يا ولد يا ولد صل على النبي صل على النبي. والله يا اسد نعطيه like. كفو. ها الجمس الجمس، تكفى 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 تكفى، بدون double الجمس. وهناك اللي بشيء. ها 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 ها. طبعا ابو يوسف زي ما انتم عارفين ما عنده double. اليوم من قلب الحدث، ما احنا جالسين فوق ولا شيء، من قلب الحدث جالسين نصور لكم اليوم. ما شاء الله. لا طاحت زيادة والله. تعال نزينها هنا، انت لقينا اسلاك كل شيء نزينها. تعال. تقدم معتز سيارة. والله ما ادري بس اعطيته الوصف. ابو هبه الكفر اللي عندي يسار ورا، طيب هنا هنا. ما شاء الله يا معتز، والله انك كفو بطل، صلاتي على النبي. بطل يا معتز ما شاء الله. ابو يوسف خلي بالك الكفرات اللي ورا. ما شاء الله السيارة قاعدة ترمي. يلا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، الله يبارك لك يا راعي البجيح. يتكلم يتقدم تركي، يتقدم تركي. تركي ايش يقول؟ ايوه كفو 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 كفو، حلوة حلوة. انطلق راعي الفورشنر يروح. ها ها تكفى كمل، تكفى ارجع. معليش معليش. انطلق ابو ريم ارستقراط البر. بس يلا ندخل من الاولى. لا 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 بدي ما في طريق بس. كان اصلا ماشي. ايوه ايوه ابو ريم، ايوه يطلع ابو ريم. وينطلق ابو ريم وبيصطمني ابو ريم. حياك الله حبيبي. يلا يلا يلا، والله يا اسد، والله يا اسد. كابو سلام، ارحب يا شنب، حياك الله. عطا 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 يا بابا. اوه استمر يا وحش. هذا 4 سلندر ما شاء الله عليه. ها الفرشنرات ما شاء الله تبارك الله كثرت. شوف الاسكاليت ما شاء الله عليك يا راعي الاسكاليت، الله يحميكم. عنده صوت ولد. شوف الصغيرون، شوف الصغيرون. ليز يا راعي الجمس. ايه نزل نزل نزل، وبعدين معشق دي، فعشقت على الثاني وطاح ازمة. انتبه انتبه يا راعي الجمس، انتبه يا راعي الجمس، تكفى. الحمد لله الحمد لله. كيف ننظفها ولا ما؟ الا كانت خفيفة حلوة حلوة حلوة. طير زيادة تبغى؟ طير زيادة، طير طير يا اخوي. ايوه ابو ريم، ايوه ابو ريم، حلو. والله راعي الجبس، راعي الجبس، الله يستر عليك، الله يستر عليك. والله انه اسد. ترى يا جماعة الخير اللي ما يجيبها صح ايش يكون عقابه؟ قدم ابو ريم. تركي بعد، تركي بعد يا طليس. لا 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 لا، يرحم والديك، لا لا لا، انتبه في حجار، ارجع بسرعة ارجع بسرعة. الحمد لله رب العالمين. شكله كان حط اول. اي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا فهد سنيور. الباترول حينقص. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. كفو يا فهد، انتبه يا فهد، انتبه يا فهد. فهد ضغط الاثنين، فرامل وبنزين الاثنين فل. والله انك طاره يا ولد، ما شاء الله عليك. انتبه انتبه انتبه، يرحم والديك. وفسخ فسخ، والله فسخ فسخ. واحد يساعده، واحد فيكم سامع يا خلاص يا ابو ريان. ما شاء الله كرسيدة. ما شاء الله هذا فهد، ما شاء الله عليه super charge. هاي هايلوكس يطلع ولا ما يطلع؟ يطلع ولا ما يطلع؟ ما شاء الله عليك. لا يعني ما ينفع كذا اثنين مع بعض. ما شاء الله عليك يا ابو ريان، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليكم، لا اله الا الله. السابعة، السابعة يقول له السابعة. السابعة وصل.